اخوان الطلاب، برحب فيكم بفيديو جديد. معاكم المهندس بشار دويكات. فيديو طبعا اليوم بنحكي عن اللحام، وبدنا نحكي عن اوضاع اللحام. تعرفنا عن القوس الكهربائي وتوليد واجزاء ماكينه اللحام، والقوس الكهربائي وتوليد القوس الكهربائي، وتعرفنا على الوصلات بالنظري والعملي، وشفنا كيف عمليه اللحام بطريقه عمليه. اليوم بدنا نحكي عن اوضاع اللحام. ايش يعني اوضاع اللحام؟ اوضاع اللحام احنا بنقصد فيه هي مثلا قطعه العمل. تمام. قطعة العمل في لها 4 أوضاع. يا إما بتكون بهالشكل هذا أرضي، بسميه الوضع الأرضي. تمام. بتكون عملية الحام من فوق بهالشكل هذا وهي موازية لسطح الأرض. يا إما بتكون أفقي بهالشكل هذا، وبتكون عملية الحام يا إما من اليسار لليمين أو من اليمين لليسار. تمام. لكن خط الحام بيكون موازي للأرض. يا إما بكون بهالشكل هذا ويكون خط الحام عمودي، يا اما تصاعدي تنازلي، يا اما تنازلي يا اما تصاعدي. تمام. يا اما بدها تكون فوق مستوى الراس بهالشكل هذا، وبده يكون عمليه اللحام بهالشكل هذا. هن 4 أوضاع بتكون فيهن قطعه العمل. اول شيء مما لا شك فيه والاكيد في الموضوع انه الوضع الارضي هو احسن وضع، ولازم الحم بالوضع الارضي اذا كان الخيار بايدي. فاذا كنت مثلا عم بلحم طاوله او عم بعمل كرسي او بعمل قطعه اثاث او اي مشغوله اللي انا عمالي بعملها، طالما انا بامكاني الفها واحطها على الطاوله واشيلها واقلبها مثل ما انا بدي، معناها انا الوضع الارضي بدون اي تفكير بدون اي شك هو الافضل. لكن احيانا انا مثلا عم تعمل مثلا هنجر او براكس او ستيل ستراكشر او مثلا سده او ميزانان فلور، قاعد انت عم تعمل فيه ومضطر بدك تلحم، اجاك مثلا اي بيم او اجاك مثلا حد ستراكشر، انفرض عليك انك بدك تلحم يا اما وضع افقي يا اما وضع تصاعدي يا تنازلي. بهالطريقه هاي احنا فقط بنلجا، او اذا كان وضع فوق الراس، يعني انت احيانا بتضطر على الاوضاع هاي، مش في ايدك. لكن احنا دائما بنقول اذا كان الخيار في ايدك وكان بامكانك تقلب المشغوله او تقلب القطعه عشان تلحم بالوضع الارضي، اكيد بضل هو الافضل. ليش؟ الوضع الارضي، تمام، الوضع الارضي بركة الصهر، والصهارة وين بتكون؟ الجاذبية بتجذبها لتحت باتجاه القطعة زي ما أنا بدي. لكن لما أكون أنا بالأفقي وعمالي بلحم، بده يصير عملية تراكم من تحت وتحفير من فوق. كذلك الأمر بالوضع العمودي، تصاعدي أو تنازلي، بده يصير عملية تراكم. تمام. بده يصير عملية إيش؟ تحفير من فوق. تمام. الآن كل اللي احنا لحمناه، القطع اللي لحمناها بالفيديوهات السابقه كلياتها كانت بالوضع الارضي. اليوم بدنا نشوف عمليه اللحام بالوضع الافقي. تمام. وعشان اقرب على الكاميرا شوي، وانا عمال بلحم الوضع الافقي طبعا، سواء كان من اليسار لليمين او من اليمين لليسار حسب ايدك، اذا انت ممكن تكون شمالي. فضروري جدا ان اختار خطوط اللحام المناسبه او الحركه المناسبه، سواء كان زجزاج او بشكل اقواس المناسبه لايدي، او اللي انا اكثر شيء بتقنها عشان اعمل عرض لعمليه اللحام. بالاضافه لزوايا اللحام، ضروري جدا انتبه لزوايا اللحام. انه احنا كنا بالوضع الارضي كنا نعتبر زاويه العمل مش التقدم، زاويه العمل 90 درجه، لكن في الوضع الافقي ما بنفع اعملها 90 درجه، لازم اعمل ميلان من 10 ل 15 درجه لتحت عشان اللحام يقفز بشكل صحيح، واتجنب عمليه التراكم والتحفير اللي بتصير في اللحام. تمام. بالوضع العمودي كذلك الامر. في نهايه الفيديو راح يطلع لكم، في نهايه الفيديو هذا راح يطلع لكم بطاقه توديكم على الفيديو، على الشرح النظري اللي احنا شارحين فيه زوايا اللحام والاوضاع بالتفصيل وزوايا اللحام، عشان ما نرد نعيد المعلومات كمان مره. النقطة الأخيرة اللي أنا بدي أحكيها، تمام، بخصوص الوضع الفوق الرأس. إحنا طبعا هذا الوضع أكيد بده انتباه منيح، بده حرفنة، يعني بده ناس متدربين، بدك تتدرب كثير. لكن إحنا يعني قليل جدا نستخدمه، لكن يفرض عليك أحيانا زي ما حكيت لك، أنت عمالك بتلحم في مشغولة ما فيك تنزل القطعة. ماشي. هذا وضع فوق الرأس لأنه بيكون فوق مستوى الرأس. تمام. وبده انتباه بشكل منيح عشان اللحام ما تسقط عليك.
برضو كمان الوضع العمودي سواء كان تنازلي أو تصاعدي بالإضافة للأفقي بده تدريب منيح، عشان بده ممارسة وبده تدريب. وزي ما حكينا قبل، الحام هو عبارة عن زي اللي بسوق سيارة، انت اخذت رخصة السواقة لكن انت بعدك مش متمكن. التمكن بيجيك من الممارسة. بدك تسوق السيارة فترة، بده يطلع معك واحد عشان يكون جنبك، عشان تتعرف على الشوارع، تتعرف على الإشارات مزبوط، تمارس. فكل ما مارست أكثر كل ما كان أمورك أحسن، كل ما كنت متمكن أكثر في السواقة. خليكم معنا، خلينا نشوف كيف عملية الحام بالأربع أوضاع. تمام. آخر نقطة بس قبل لا نبلش بالحام، خلينا بس ننوه لنقطة. احنا أخذنا بالفيديو السابق الوصلات للحام، واللي ما شاف الفيديو السابق يا ريت يرجع للفيديو السابق اللي بيحكي عن وصلات الحام. ممكن أنا أستخدم الوصلات إشي والأوضاع إشي ثاني. تمام. فممكن أنا بالوضع الأفقي ألحم أكثر من وصلة، ممكن الوصلة التطابقية، ممكن التراكبية، ممكن الزاوية الداخلية. كذلك الأمر في بقية أوضاع الحام، يعني في كل وضع من أوضاع الحام أنا ممكن أستخدم الأربع وصلات. فحسب أنا حاجتي، حسب أنا شو اللي بدي إياه، حسب شو التصميم اللي أنا عمالي بنفذ فيه. خلينا نبلش الحام، خليكم معي. اخوان طلاب، هي عندنا الوضع الارضي والوضع الافقي والوضع العمودي التصاعدي التنازلي، بالاضافه للوضع فوق الراس. عمليه اللحام راح تتم بهالشكل هذا في وضع فوق الراس، بعدين راح تتم بهالشكل هذا في الوضع التنازلي العمودي، طبعا تنازلي، بهالشكل هذا في الوضع العمودي التصاعدي. بالإضافة بهالشكل هذا راح تتم عملية اللحام بالوضع الأفقي، وآخر وضع الوضع الأرضي. خلينا نشوف مع بعض.
اخوان الطلاب، واخيرا وليس اخرا، ما تنسوا الاشتراك في القناه للي مش مشترك، تفعيل زر الجرس عشان يوصل لكل شيء جديد. ما تنسوا كمان مشاركه الفيديو مع زملائكم عشان تعمل فائده. اي شخص من تخصص ثاني بتحس انه هالمعلومات مفيده له او ممكن تكون مفيده له يستفيد منها، ما تتردد في مشاركتها، خلي الفائده تعم على الجميع. شغله اخيره، اي شخص بده يشتغل في مجال الصناعات المعدنيه بشكل عام، سواء كان حديد، بالالمنيوم، بالواجهات الزجاجيه، انت في مجال الصناعات المعدنيه، تمام، انت اللحام هو القلب تبع شغلك، هو الكور او الاساس تبع شغلك. مش ممكن انك تتقن انت الشغل هذا، الحداده او اللحام او الحديد او تشكيل الحديد او تشكيل الالمنيوم او المعادن بشكل عام بدون ما يكون عندك اتقان وفن لعمليه اللحام. شغله اخيره، موضوع اللحام موضوع ممارسه. احنا الان بالفيديو هذا كفيل انها تعلمك وعندك كامل المعلومات اللي بلزمك عشان تنطلق في عمليه اللحام، تمام. الان اللي بضل مطلوب منك ممارسه، بدون ممارسه ما في. يعني انت عندك المعلومات ضل بدك تطبقها، احنا اعطيناك المعلومات كامله وعندك انت ورجيناك كيف تطبق المعلومه، تمام، كيف تطبقها. الان بضل عليك انك انت تجرب التطبيق وتمارس مره مرتين وثلاثه واربعه وخمسه. يعني اللي انت اخذته لحد الان بالفيديوهات سواء النظري وحتى العملي، احنا ورجيناك كيف تطبق المعلومه، اعطيناك المعلومه وورجيناك كيف تطبق المعلومه، تمام، كيف نطبقها. الان بضل عليك انك انت تحاول، وبعد المحاوله تجرب مره مرتين وثلاثه واربعه وخمسه عشان تتقن العمليه. ان شاء الله لقدام شوي رايحين نعمل فيديوهات اكثر عن اللحام، عن تشكيل المعادن، وصلات جديده، شغلات جديده. خليكم معنا وخليكم معنا بالقناه واشتركوا معنا عشان يوصلكم كل شيء جديد، واي تطور جديد بنزل ان شاء الله اول باول بصير ننزلكم اياه على القناه. يعطيكم العافيه وسامحون اذا طولنا عليكم.